الخير والسعادة، صباح الخير والأمل، صباح الخير والصحة والمثابرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ويربح من صلى عليه. من مطبخ المتواضع لكم أختكم في الله، دائما طاقة إيجابية. وين يتدونا الخدمة دي سهلة ربي، وين يتدونا الشغل دي سهلة ربي، وين يتدونا الطبيبة تيشفو ربي. يا خاك الخوا كرا ولا نقضي هذه في ربي فلاش الشدة، كرا وين يتسويالن ازي ربي ان شاء الله كاش هذه فوك يعني اكري ناس اكيد نتصبح كي توجور صباح نص الخير تفهم. كرا وين هذه شهور نروح هذه فواياجي هذه سهلة ربي ان شاء الله. هكا دعونا مولانا كزي حزنا الرحمة انا فندعي ادعى لكم كي toujours نتفاغس les prétextes، يعني ماشي les prétextes كنقراش نحس نديني سدعاوي ثي الخير ان شاء الله. toujours طاقة ايجابية قبل برك ما نروحو للخدمة. هذا مكان هذيك الراحة كي تنوض وتدوش. كاين زوج راحات، يا ترقد تدوش ولا تنوض تدوش، هذه هي الراحة عندي انا. وتصلي طبعا احلى راحة. صباح النور، صباح الانوار، طاقة ايجابية فقط. وعلاش؟ parce que كاين بزاف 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 يستناو مني هذا ال live، بزاف قراب، بزاف بزاف بزاف. قسم هضرت معاكم c'est قليل بزاف، يتعسن ال live يخدم غير خاوه بزاف بزاف يتعسن ساعة des ondes positives يعني. كون ديني غادي سهلة ربي وتتجمع يعني في حوايج ما ساعة المتسع اسكي لا ربي نعيش اسكي لا ربي ويني طموني ما ناس هذه عاشي تمديت واس صباح مدن فرنسي تا نصنا دقيق نارا سارة سؤال بوشوش عسلامة صباح الخير بونجورني. يحمل حالنا كي كان يتحفزنا كي نغمي دوشة والله راه قيس الديميونش ها السيغ كان تاي اوبليجي نسطري مالنا يغالنا. Bonjour ma belle, bonjour, merci beaucoup, عسلامة. صباح امين، بسم الله توكلنا وعلى الله. هكذا كي توكل على ربي toujours. نهارك مبروك ان شاء الله مربوحين كامل. شو الصوت القوي تنديني مضمون. ريان وامير ترى روحان مرجان في 10 تقرا راه تاوي غادي يدير l'école ومن بعد كي تتاوي غادي يدير ومن بعد تروحي ماني صغار الجمعية دير شي اختي سكار. امين نعرف ندير السكار واش نكساوي لي سيرفيس. بابا عدات في الناس نيكل طيب سمحوا لي برك هذا شوف وين واش خدمت راه لا الصباح السكار لينيرجي. الصباح كذا عطس parce que شرط شعري coucou صحيتها رحمه صحيتها تعزيز. Justement بزاف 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 اللعيبة اللي دي قارن نتصبح toujours في اللام تخدم تاع الطاقة ايجابية. هيك ما ساعة مشغل خدمة ما ساعة ما ويك كي ساعة كان 3 4 كيسان 20 الفطور هذه على الفتحة حسنا الفتحة على الفطور ميمي لا الا ما قالوا لي طلي حسنا هذه على الفطور قلت لكم ندعي لغير merci beaucoup. الحمد لله الحمد لله كي تاخذوا الراي مليحة. وسيميتي على السلامة حبيبتي. La robe هذه على الماء على بالي من بعد ينوضوا الناس يقولوا عند من درتي la robe تاعك. هي مانيش حابة نوري يديا، هي تاع الصيف en vérité، هي تاع سي سالولو تينا كلاسيتي دوانيه هكا على son style. هي ثاني عندها style تاعها وحدها. تحبي tout ce qui chuchoté تحبي اخير درب عايشك صحتك عزيز. الا كاش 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 sujet حبيتو نهضروا فيه، يعني vraiment نهضر un sujet تورا الخلاف تروحو القراية اللي راكم تيداس العقل كانوا تدريون تقل متاخر. احقر بعد ركازي يطفن قبريد والله فغد الخدمة دا مدام زيت الخالتين وما كا بعدت ولا لا وذاني مقران يعني زيت الخالتين زعما تعطي سوجي في اللاسنت إني تلايف نتمطو تحقر كنت مكتاف كانت وركاز نتكين يعني فريمون دميس نبقايت صحاب سيدي علي البحري كي نبقى الدريين نبقايت ما كون دينا الدريين بقيت يعني الدريين نبقايت تفهمي ماشي c'est un arriviste avec tous mes respects إنايت لا يوت وش هذا تساوي ميس إنايت ويت اش كتغرم كفوسيس إنايت تهضر واحد يوت إنايت ميسي اللوز مسكين اللوز خلاص ماما نروح خام إنايت ناس روح كان زوين كي تورا دقلات تبعي واش تروح تساوي تيهمي ما الا مي ما روحي ماني سخامي واش تصاد كتروح تيماني ما خام. صباح الورد والياسمين، صباح الانوار، صباح السعادة. Ah oui, c'est toujours le coq انا عندي، c'est toujours zen, calme. رنيم الجنة يتحكم في مرتو، هذا راجل bien sûr، راجل يتحكم في مرتو، هذه ما عندي ما نقول فيه، نقول له راجل. بصح كاين حاجة تحكم فيها، كاين لا كاين تانيك المراة تحس روحها بلي راهي انسانه ماهيش عبده، فهمتي؟ هذا راجل c'est sûr كيفاش يحس روحو راجل وكان ما يتحكمش في مرتو. Avec tous mes respects سهلة تفهمي معاه. راجل هكا راجل يتحكم في مرتو، بصح كاين حاجة وكاين حاجة، ماشي راجل يسجن مرتو. طمطوطي كتخدم، طمطوطي كتفاق، طمطوطي كاس القانون يبقى تفاق. par exemple مقبل 5 تيلي تدا، مقبل 4 تيلي تدا، مقبل 3 تيلي تدا، فهمتي؟ ماشي كان دا تاوك سنسر طمطوطني ماشي استيني اكني تعدي هنا تعلى نو انت ركازي سامي كما ركازي مامي وقرايه قرويه مدغن، فهمت؟ كل يوث ركازي كاين يودني كيا ركازي ويات الاقلاق 3 نطافين تلا صابرينا تلا نسيمة لا نكينا. Avec tous mes respects الو سيوا مقران يتسم بزاف مراد ولي تسمى راه مراد contre مراد c'est à la française. مراد يعني ترحم ربي سنتي كلمة مراد تعيش la belle vie à la française. ماد حسين مكا كونديني حسين العمريس حسين داغن اولي تسمع voilà ما مقراني تسمى ثورة انا ستمطو سنيد ما كل ركاز يسعى ال caractère، تفهمي؟ كل ركاز يسعى ال caractère، كل ركاز تمطوطيس. Oui اركاز c'est vrai c'est ça avec des limites quand même تمطوطي ماشي عبده يويتي دغو خميس تفرح تفاغ تزهو كم انت فهمتي زوينيس mais كل يوم mais je respecte mais غير دينا في الكازايين يتحكم في bien sûr يتحكم كي يتزوج بك يتحكم فيك. هذه انا راجلي ثانيك ماشي زعما كي قلت لكم راجلي ouvert non mais كيما يقولوا il me respecte je le respecte. عندي les limites تاعي يعرف les limites. لازم المراة اللي تعرف les limites تاعها وتعرف راجلها كيفاش داير وتخدم كيما هو وتعرفي كيفاش تكسبيه. لازم تعرفي كيفاش تكسبي راجلك. ما يخليهاش راني واش راح نقول له، واش راح نقول له يا اختي العزيزة، واش راح نقول له؟ الله غالب خلاص دوكا. Alors لا الواحد كي يكبر ويزيدو يهبلو، فهمتوا؟ Alors كل ما يكبروا كل ما يبدا يخربوا اكثر. Alors ربي معاك وربي يهديه يا خاكا. On sait jamais بالك يتبدل caractère، يعني on sait jamais كي بابا تندمر 72 سنة يبدلها العقلية ساكنة تنسى، ماشي زعما في الوعران كي بابا اما normal mais مو كنسقى ويزميرا تبدل ثورة مغرا تبدل طاب قرنطوره. راني ما الجنة. Normalement تفرح المراة تاعو، normalement تفرح المراة تاعو كي يقولها راجلها بلي كنغير بزاف ونغير من الناس تخزر فيه. بصح كاين فئة تاع الرجال كامل، انا والله العظيم نقولها avec tous mes respects، الرجل اذا ماشي ما يشك بزاف alors يديرهم الكازي تشوكوثن يخدم ثنت بصح نخدم. Libre très libre mais je connais mais غادي غادي يعفو ربي في اللام. هذه هضره العيلة مليحة. La femme reste une femme, on doit pas passer ses limites. Ah oui، هذه هي. كل واحد يعرف les limites تاعو، الراجل يعرف les limites تاعو، المراة تعرف les limites تاعها، c'est tout. هكذا باش تجي المفاهمه. sinon نتيا دوكا هكذا تقولي ما يخرجش راجلها، ما يخرجش، عباك ماهيش راح تعيش بزاف، خلاص هي راح تولف هكذاك وخلاص. والله غالب كاين رجال تاع بكري ما يقدروش تاع دوكا ثاني كل غير كاين. انا عندي رايان اقسم بالله غير ما نحبش نخرج معاه، هي غير grave، هي غير grave. عييت ما يقدر ويخرج يداوس، عييت ما نخزر ما نهضر. كان بابا عايش، اقسم لكم بالله، اقسم لكم بالله ما نزيد لكم هضره. انا كاين انا نلبس واش نحب، ماشي واش نحب، عندي les limites تاعي، نعرف كيف. par exemple كي نلبس une robe هكذا ولا une robe ولا حاجة هكذا demi ويغيروا يلقاوني bien maquillée وكامل، رايا زعما راح يخرج معايا هكذا ولا فتح. لا لا، فتح ما يخرجش بزاف معايا رايا. en vérité يقول لي فتح، يقول لي رايا تخرجي معايا هكذا، قلت له باباك لهيه، نقول له باباك لهيه، خلينا نخرج normal معاك هكذا. قال لي لا لا، قول في مراد وخرجسين وخرجسين تنطقين كاتي سوفغ تفهم. كل واحد ترضى المكتوبة، هاي الهضرة المليحه، كل يود المكتوبة ساتي قشيشين. J'ai hâte de voir ce que vous allez préparer tellement j'aime vos recettes. Dalila, aujourd'hui je vais rien préparer، ان شاء الله ce soir ولا كتب ربي، parce que راح نقرا اليوم، يعني رايحة l'école، عندي un cours de gastronomie française aujourd'hui، فهمتوني؟ والعشيه اذا كتب ربي نديرو كاطو ونديرو الاخر. ربي يحفظو رايان. الرجله برك واعر. انا من دوك نقول المراة تاعو واعر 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 واعر، مهما يكون انه فاتح اللي مدين عليه مدين بصح والله ما يغير فاتح، ما يغيرش فاتح. contre يستغرب من الغيرة تاعو، يقول لي تحياتنا، يستغرب من الغيرة تاع رايان، يقول لي وعلاش في plus رايان يغير بزاف، بيش العقلية تاعو كيفاش. انا فاهمها لكم، مقدرش نفهمها لكم اصلا، متعجرف. انا عندي والله انا نخاف نخاف ونخاف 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 مع مرتي يكون نرجسي، parce que غير كي قريبه ونسكاني يقول لك غير انا اللي شباب. بصح الله غير عيطت عليه la dernière fois، واحد ما يجي قدامي، ما نحبش هكذا، انا ما نحبش كامل الاولاد اخي وليد اخي كرشي كامل زيت كرشي certaines fiertés que j'aime pas en lui, j'aime pas sa fierté parce que je suis simple et modeste, je vois pas pourquoi lui il est comme ça. انا هضرتها لكم، جبتها لي en français اللي جات لي مليحة. Bonjour، bon courage. صحتك. او alors لا مع البنات ما يقيمش كامل، وانا ما نحبش هكذاك. انا المراة اختي العزيزة نحب اللي يقيمها مهما تكون، نحب اللي يقيمها. ان شاء الله يكون un petit sujet، mais ان شاء الله يكون في محله. Bonjour madame، que Dieu زيد صحتي العزيزة، لك بالمثل الف مرة. ناديه ابراهامي، عسلامة وتما يا اخي هكذا. En tous les cas شوفوا، ها شوفوا الاولاد، شوفوا الاولاد. Thank you from Pakistan. You are welcome. You're welcome. خصونا غير صحاب الباكستان ودن كفانا القبايل دي جزائريين وش غير باكستان، هذا ما كان يخصني. ها الشيخ صابرينا بصح ولادها شوفوا واش يحبوا ياكل. والله غير كاين كاطو من كل الانواع، كاين كاطو تاع الدار، بصح شوفوا واش ياكلوا ولادي و les madeleines تاع برا. Et je respecte. Bonjour. Bien sûr normal. كاينه وحده عجوزه 70 سنة جات تقرا normal، ما عندناش l'âge. ها انا صايمه، alors كي فطنت تسحرت بهذا. voilà voilà une biscotte ما قدرتش نكملها، غير une biscotte، ومن بعد درت شوية تاع كسره. البارح تشهيت كسره وما لقيتش، بعثت عندنا كده عطات لي شوية. Mon mari, il y a des hauts et des bas. Bien sûr, bien sûr. La communication entre un couple. Voilà, c'est ça qui manque chez nous. La communication entre deux. أنا بكري ما كنتش ندير la communication مع راجلي، حتى ما قدرتش نتعايش معاه، parce que ما كانش مرا ما تتجوز مع راجلها. Et ben j'ai essayé de parler avec un psychologue، ومن بعد هضرنا هضرنا هضرنا، لقيت c'est une période المرا تجوزها من ثالث entre les trentaines et les quarantaines، il y a une période المرا واعرة فيها، المرا واعرة فيها entre 30 سنة و 40 سنه. المرا surtout هذه l'âge entre 30 و 40 سنه، المرا تتسوفج والراجل يتسوفج، فهمتوني؟ تما يبدا يتخلط العقل. alors بالعقل برك، بالعقل بالعقل بالعقل، فهمتوني؟ alors entre les trentaines et la quarantaine بالعقل، l'adolescence tardive pour les deux. الراجل اللي فيه اكثر، الراجل اكثر اكثر. انا نقول لكم alors لا ولا جيبوا معمر، يا واش راح يحبسوا المراة؟ ام تحب، ماشي حنقول لكم تدير حاجة ولا، المراة تحب ترجع تماكي كيما بكري، تحب تلبس كيما كانت صغيرة، تحب تشوف البنات الصغار واش يلبسوا باش تلبس كيفهم، باش تعرف روحها بلي ما كبرتش. c'est vrai ولا يا تقشيشيني نتيت كان vérité entre 30 و 40 سنة تقشيشيني بغونت الحالة بغونت تقنت ما كان مازال تنتج انا ما كان وثروح راه في اللسان. T'inquiète ton fils il se marie inchallah، il va changer inchallah، c'est sûr. يا اختي العزيزة il va pas se marier maintenant d'ici 20 ans، يا ربي خليوني tranquille. Déjà هو ما قدرش عليه نزيد له مرا، هو ما تسيبورطيهش، خليوني tranquille. الى 20 ans نزيد له واحد 15 سنة 35 سنة نقول له راح تتزوج. Je suis ريحان. Oui chef، bonjour زينب. Oui c'est vrai، اللي قال لي لا لا يا يخبي على روحو يا ما على باليش. En tous les cas, la trentaine jusqu'à la quarantaine, la femme elle essaye de retourner comme elle était avant. يعني ترجع كما كانت قبل ما تتزوج اصلا، ترجع تحب تلبس بزاف، تحب زعما شغل ما راحت لهاش، surtout هذيك المرحلة تكون زيدت وكامل، ومن بعد تحس باللي صح صحتها كامل، تحس باللي صرات لي عندك الحق. سعاد انا نهضر la réalité، اللي حبت تقول ايه، اللي ما حبت تقول à l'intérieur d'elle، يعني داخل هي بدات تعرف بلي راني نقول la vérité، c'est ça. ميرا وداد لا لا تما entre 30 و 40 ans. نقول لك واش هي كي تتزوج المراة قبل 30 سنة، قبل يعني تتزوج هكذاك 22 23 24 ويكون عندها الولاد. سمعوني مليح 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 لهذه، يكون عندها الولاد. كي يكون عندها الولاد ومن بعد يجي لواحد اخر، يجي لواحد اخر وتشوف البنات الصغار شابين هكذا وراجلها مازال صغير وهي مازال صغيرة، بصح تزوجوا صغار، فهمتوني؟ ومن بعد يجي الجيل الاخر tellement مرتو تحب راجلها ما يشوف حتى واحد اخرى، تحب ترجع للجيل اللي قبل ما كانت وتسترجع واش كانت عندها، صح ولا لا؟ هيا le point هذا انا وراسلكم نقطة نقعدوا عليها وقولوا لي صح ولا لا. عندي الحق سونيا والله غير هذه حاجة نفسيا وين تروحي، ماشي غير انا جوزتها ولا انتي ولا هاد، يا كامل النساء يجوزوها. شوفوا دوكا العراقيات هما كي عندهم التاويل ليكم كيفاش، يا بصح انا الله لا يرضنا هكذاك، كلش ماهوش طبيعي، يعني لا الفم لا عباكم déjà وجهها ينحيو وجه يركبوا وجه واحد اخر. Bonjour ma chérie، ça va الحمد لله. يعاونك حبيبتي. صحيت حياة ميغابات، سلامي لكل la famille ميغابات. ولا غير شوية مرجانة، je sais pas si j'ai le droit de parler. راح تدير opération، بصح الطبيب تاعها normalement c'est une urgence، mais قلت له الطبيب، دخلت عنده قلت له elle prépare le bac، قلت له ومن بعد حطها شويه، قالها écoute-moi، قالها صبرتي عامين 3 سنين، زيدي صبري هاد العام، تدي غير le bac ومن بعد نديرو intervention شويه، فهمتوني؟ c'est قال لي طاحت كي كانت صغيرة ما طاحت ليش. ومن بعد كي فهمتو les infirmières راهم هنا، coucou si vous êtes là، كي كانت صغيرة زيدت prématurée، يعني مرجان يا ربي وتكون هنا الاخر وزقدوح هكذا. مادام وزقدوح si راهي هنا، فيفي si tu es là ma chérie، زادت 900 غرام وحطوها ما في ال journal، فهمتوني؟ alors 900 غرام زادت، وهما انا j'étais dans le coma directement، كنت مريضه، وبعد ils l'ont gavée، يعني يعطيو لها الحليب من نيفها. مرجان زادت في 26 27 هكذاك le mois، 27 شهر، فهمتوني؟ alors هكذاك برك même pas قفلت 6 شهور، فهمتوني؟ ومن بعد حطوها داخل la couveuse، elle était comme ça هكذا، تقول شي كروفات، حبه كروفات هكذا. ومن بعد هي يعطيو لها الحليب منا من نيفها، elle était gavée. ومن بعد قالوا لي وقيله كي يدخلوا لها الحليب بالك هي tellement مازال عظمها ما حركوا لها العظم peut-être. قال لي c'est pas sûr mais ça arrive quand même، ماشي زعما راح نهضر كامل. قال لي tellement العظم الصغير peut-être c'est ça ولا طاحت لك، parce que قال لي احكي لي كيفاش جادت وكامل، قال لي c'est pas normal هكذا. قلت له زادت prématurée وهكذا وهكذا وهكذا، قال لي peut-être ça ou peut-être طاحت وما على بالكش. انا عندي jamais طاحت لي، tellement الطفلة الوحيدة اللي عندي، يعني elle était chouchoutée par tout le monde. Sabine, voilà, elle confirme Sabine ce que je suis en train de dire. صباحك أجمل كوكا. شحال الساعة دوكا البنات؟ استنى نشوفو باش نوجد روحي. مازال ونص انا اللي نخرج من الدار. c'est سونيا ma chérie، عجبتينا، ربي يعاونك. ايبو كي سونيا وعقيل غير عيطوا راهي سونيا منهم، لا ما قلقت منهم، ان شاء الله ولتنا. alors يا ربي لا عليكم طاقة ايجابية. الله يشفيها ان شاء الله حبيبتي، الشفاء بيد الله. كي انا تجي حاجة برك، كاين حاجة اللي نحبها، يعني اللي même تجي من عند ربي سبحانه مرحبا بها، انه الحاجة عندها دواء ولا حاجة يعني عندها جراحه، بصح اللي واعرة اللي مساكن ما عندهمش الدواء، هذيك هي. وما اللي جات من عند ربي سبحانه وعنده دواء مرحبا وتعاطوا، حنا هذا اللي طالبينها، مرحبا اللي جا من عند ربي سبحانه اي حاجة مرحبا تعاطوا له، parce que لو كانت تجاهلي يزيد لك كثر وكثر، ولا كانت تجاهلي تمرضي كثر وكثر. والجهل ماشي من صالحنا، خلقنا مسلمين وخلقنا الصبر معنا وسموني صابرين en plus. استغفر الله واتوب اليك. ان شاء الله يا ربي نكون وفقت برك بهذا ال live. صحيت التعزيز، صباح الخير، صباح الانوار. bonjour Fleur Rouge، bonjour نعيمه سيما، bonjour يا اخي هكذا. سلام بيبا. Bonjour Sabrina, bonjour. Sima, bonjour. Asma, bonjour. Am Bouzidi. صحيت Sabine, merci beaucoup. J'essaie toujours d'être moi-même. J'essaie toujours de dire واش كاين في قلبي نخرجو. الحمد لله على كل حال. شكرا وردة، ربي يشفيها بنتك ان شاء الله. اختي دوكا هي راح تصبر، لازم تصبر حتى هذه هي نادي ساستو طوموبيل d'accord. pardon نروح عند ريان، خليتكم في امان الله، بسلامه.